ابسوليمون تتعني ابدا نهائيا او ولا بد على حسب السياق. ابسوليمون با هي نهائيا والو وتقول ابسوليمون با. هادشي اللي قلتي ابسوليمون فو غلط في غلط. ابسوليمون فو جو سوي ابسوليمون داكور انا متفق معك 100%. جو سوي ابسوليمون داكور جو سوي ابسوليمون غافي انا فرحان يعني وعاجبني الحال. جو سوي ابسوليمون ديزولي يعني انا متاسف مثلا وغير سمح لي وصافي ما نقدرش نجي نفطر معكم راك عارف الحجر الصحي غادي يقول لك صاحبك ماشي مشكل بات معانا تقول لي انت جو سوي ابسوليمون ديزولي يعني باش ما يبقاش يزيد معاك في الهضره جو سوي ابسوليمون ديزولي ويسمح لي